مرحبا بكم في مطبخ مريم. السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقه وصفه جديده من مطبخ مريم. اليوم جيت نقترح عليكم واحد المسمنات في الفران محشيين بكريمه الباتيسير والتفاح اللي كيجيو رائعين بزاف، كيجيو هشاشين ومقرمشين، ولا جربتوهم ما غاديش تندموا عليهم والله. خصكم تجربوهم وتردوا عليا في لي كومونتير. تبعوا فقط جميع المراحل وجميع الخطوات اللي غنديرو وفرجه ممتعه. ندوز دابا المقادير ديال العجينه المسمن. كنحتاجو العجينه 400 غرام ديال الدقيق او فرص، ما يعادل 4 الكيسان، معلقه كبيره د الخل، معلقه كبيره د الزيت، معلقه كبيره ديال الزبده، ومعلقه كبيره ديال السكر الخشن. كنحتاجو نص خماره وشويه د الماء باش نجمعوا العجين ديالنا. بالنسبه للعجينه كنديروا 300 غرام ديال الدقيق الابيض، كنديروا معلقه ديال الخل، معلقه ديال الزيت، معلقه ديال الزبده، ومعلقه ديال السكر الخشن. نرملو المكونات مزيان، ندخلو الزبده في الدقيق، من بعد ما خلطتها هكايا غادي نزيدو نص خماره بهاد الطريقه. غادي نخلطوها وصافي. نبداو نجمعوه بالماء بارد ديالنا، ما خصهاش العجينه تكون قاصحه وما خصهاش تكون جاريه. بسم الله. من بعد ما كنجمعوها ضروري البنات خصنا ندلكوها واحد شويه بحال العجينه ديال الملاوي. ندلكوها تقريبا واحد 3 دقائق حتى 4 دقائق، وحنا كندلكو فيها باش تجمع لنا. من بعد ما دلكتها نتوما كتلاحظوا هذا هو القوام ديالها، كما كتشوفوا راه ما كتكونش قاصحه وما كتكونش جاريه. دلكتها مزيان كما قلت لكم، انا دلكتها لمده ديال 3 دقائق. غنجيب بلاستيك غذائي او نجيبو غير ميكا عاديه نغطيوها ونخليوها ترتاح لمده المهم على الاقل نص ساعه البنات، باش كترخى بحال العجينه كما قلت لكم ديال المسمن، باش كترخى لكم مزيان وكتاخذ معكم الطوح. المهم دابا غنخليوها ترتاح وندوزو باش نصوبو الكريمه. بالنسبه لكريمه الباتيسير البنات كنحتاجو فيها 2 كيسان ديال الحليب ما يعادل 200 مليلتر. عندنا بيضه، كاين اللي كيستعمل الصفر، انا استعملتها كامله. عندنا 2 معالق ديال سنيده، ساشيه د الفاني. هنايا عندي البودره ديال النشا، غنستعمل 2 معالق، ومعلقه ديال الزبده. بالنسبه للبنات اللي عندها بودره الكريم باتيسير ما تحتاجش لهادشي كامل، تحتاج غير 2 كيسان ديال الحليب وسنيده، 2 معالق سنيده، ومعلقه الزبده وشويه ديال الفاني. بالنسبه اللي عندها الكريمه ديال باتيسير واجده، يعني البودره ديال الكريم باتيسير. ندوزو المرحله. المهم بنات غادي نجيب كاسرول ندير فيها 2 كيسان ديال الحليب، وغادي نحطو البوطه حتى يوصل للمرحله ديال الغليان، يعني حتى يرجع كيغلي عاد نطفي عليه. غادي نجيب اون بول، غادي ندير فيه البيضه، ندير فيه 2 معالق ديال سنيده. كما قلت لكم البيضه البنات يمكن لكم تستعملوا غير الصفر الا ما بغيتوش البيض، يعني انا كنستعمل بيضه كامله. كنديروا 2 معالق كبارين كما كتكون عامره مزيان ديال البودره د النشا. نديرو 2 معالق ونخلطوها البنات مزيان، غنبقاو نخلطو فيه كما كتلاحظوا معايا مزيان حتى يذوب لنا داك النشا والسكر، كيذوب لنا مع البيض. بعد ما ذابنا البيض، ذابنا السكر والنشا مع البيض، كنجيبوا الحليب من بعد ما غلا كنقسموه على 2 دفعات وحنا كنخلطو كما كتلاحظوا معايا في الفيديو. كنتمنى يكون واضح لكم. غنخلطوه مزيان حتى يندمج لنا. ومن بعد ما خلطناه مزيان نردوه للكاسرول بالطريقه. وغادي نحطوها البنات على البوطه اللي تكون قليله، وحنا مع التحريك حتى يعقد لنا مزيان.
كما كتلاحظوا من بعد ما عقدت خصها تعقد هكايا مزيان البنات، تخليوها جاريه. كنزيدوا لها معلقه ديال الزبده، كنزيدوها ساشي ديال الفاني او اي لوغو بغيتو نتوما، يعني الروح ديال الحامض ولا لازاز ديال الحامض ولا لازاز ديال الليمون. المهم انا هنا استعملت معكم غير فانيا عادي، السكر الفاني، غنخلطوه مزيان. بهذه الطريقه كتكون الكريمه ديالنا واجده، او الكريم الكاسترد واجده. كنجيبو البلاستيك الغذائي، انا غنخليه في الكاسرون نيت وغنخليوه يبرد مزيان. غنحطوها، انا غطيتها مزيان هانتوما، غنخليوها تبرد مع ما توجدنا العجينه ديالنا ونرجعوا نكملوا الوصفه. البنات بالنسبه للعجينه ديالنا كما كتشوفوا من بعد ساعه كما كتشوفوا راه كتبقى تجبد معاكم وما كتقطعش. غادي نديروها على شكل كويرات بحال مسمنات عاديين. كما كتلاحظوا انا صوبت الكويورات ديالي، انا هنا خرجت 7 الكويورات. غادي نخليهم يرتاحوا واحد شويه. هنايا انا عندي جبت 2 معالق كبار ديال الزبده، ذوبتهم حتى ذابوا مزيان، وما ماشي ضروري باش يحيد داك الماء اللي فيهم. وهنايا جبت معها خماره حمراء غادي نضيف عليها ونخلطها مزيان. بالنسبه للنوع ديال الزبده، اي زبده عندكم البنات، اي زبده ذوبوها، يعني ماشي ضروري تكون ديال التوريق وماشي ضروري تكون ماركارين، اي زبده عندكم راه كتعطي نفس الريزولطه. والله جربوها. كما كتلاحظوا هنا راه غادي نخلطها مزيان حتى تذوب لي، حتى تندمج لي داك الخماره مع الزبده. غنحطها ترتاح. وهنايا عندي تقريبا واحد نص كاس ديال الزيت للتوريق، غير باش نورقوا العجينه المسمنات ديالنا. كورناهم خليناهم يرتاح واحد شويه. غادي نبداو نطلقوا العجينه ديالنا بمساعده ديال الزيت، ما نديروش البنات الزبده، غير الزيت. نحاولوا نطلقوها حتى ترجع لنا رقيقه. كنتمنى يكون الفيديو واضح. بحال كنطلقوا العجينه ديال المسمنه البنات. نحاولوا نطلقوا هاد الجناب مزيان، ماشي غير نركزوا في الوسط. غنوريكم 3 ديال الطرق باش نخدموا هاد العجينه. واخا تقطع البنات راه ماشي مشكل. غادي نجيبو داك الزبده اللي درنا لها الخماره، كتكون البنات الزبده بدات تبرد معانا. كنجمعوا المسمنه ديالنا عادي بحال كنجمعوا المسمن. نزيد شويه بهذه الطريقه ونخليوه يرتاح. نديرو الزبده بطريقه مزيان. حنا كنزيدو نطلقو الا بغيت لنا شي بلاصه باقا فيها العجينه بزاف. غادي نجيبو الجراره ديال البيتزا عاديه، غادي نقسموها بهذه الطريقه ونبداو نطويو المسمنه ديالنا. كتعجبني هاد الطريقه البنات حيتاش كتجي مرقه اكثر. بالنسبه للطريقه الثالثه سمحوا لي راني صورت وحده اللي كنصور وتقطع لي الفيديو. المهم كنطلقوها كما كتشوفوا انا طلقتها. غادي نجي ندير لها هكايا بهذه الطريقه. نجيب الزبده، يا عفوا خصني ندهن الزبده هي الاولى ماشي مشكل. غادي نجيب هاد الطرف نحطو هكا، نطويو مسمنه عادي.
الطريقه البنات حتى في التسمه اللي ما كيعرفهاش في المسمن كتجي غزاله، كيجي المسمن مورق. طريقه طول هادي الفم سميتي كما كتلاحظوا كيجي مورق البنات. غنحطوه يرتاح ونكملوا العجينه ديالنا باي طريقه البنات اللي بغيتو، يعني اللي وريتكم الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه باي طريقه بغيتو. نكملوا هاد العجينه، بقاو لي 3 الحبات نكملوهم ونرجعوا نوريكم. المهم البنات هنايا مشيت قطعت واحد شويه ديال التفاح، قطعتوه هكايا يكون رقيق بلا كنجلده غليظه ديال التفاح نحيدوها له. وهنايا عندي تقريبا معلقه ديال السكر سنيده، غنحتاجو منها شويه، غنحتاجوش معلقه كامله البنات. وهنايا عندي شويه ديال السكر البني، اللي ما عنده السكر البني يستغنى عليه. هنا غادي نجيبو اول مسمنه ديالي باش بديت اول وحده، ويكون عندنا البنات اللاطه فيها بابي كويسون ديجا. غادي نجيبوها غادي نقسمها بهاد الطريقه هذه على النص، نطلقها مزيان. الطوسل ديالنا اللي ديجا فيه بابي كويسون غادي نهزو العجينه ديالنا ونطلقوها بهاد الطريقه هذه، نحاولوا نعرفوها مزيان. نجيب الثانيه دابا البنات غنبداو معكم بهذه اللي جايكم قريبه الكاميرا، سمحوا لي على التصوير. راكم عارفين هنايا البنات جبت البلاستيك عاديه ودرت فيها الكريمه اللي صوبت معكم، الكريمه ديال باتيسير، وغنجي نفرغها هكايا في الوسط. نجيب كويير نحاول نمشيها مزيان، حاولوا ما ديروش بزاف البنات بهذه الطريقه. وغادي نجمعوا هاد القنيتات، نحاولوا نجمعوهم مزيان. نزيد شويه نجمعوا هاد القنيتات مزيان بحال باش ما تخرج لناش الكريمه. ونجيبوا التفاح ونستوه بهاد الطريقه. البنات عندي صفر بيضه، درت معاها معلقه كبيره ديال الحليب وشويه ديال قطره ديال الخل، ودرت معاها شويه ديال الفاني باش يكسر لي داك طيبه الخل. وغادي نصوب غير هاد العجينه اللي باينه لي، نحاول منبقيش التفاح. دابا غادي نجيبو السكر، نبدا معكم بالسكر العادي ونديروه فوق التفاح باش يجينا بحال الكراميل. المهم البنات دابا غادي ندخلو للفران. فاش نسالي غندخلو للفران وغادي ننقص عليه العافيه مزيان، حيت ديجا راه الفران عندنا سخون. غنقص عليه العافيه ونخليه يطيب على خاطرو حتى يتحمر لنا من التحت. المهم بنات المسمنات ديالي من بعد ما خرجوا لي من الفران، النص درت عليه السكر كلاصي كما كتلاحظوا، والنص درت له غير الكونفيتور او الناباج اللي عندكم. يمكن لكم تزيدوا عليه اللوز يفيلا ولا كوكب يفيلا ولا هاشي اللي بغيتو البنات الزين. انا هنايا قررت ندير معكم غير بالكونفيتور وبسكر كلاصي. كنتمنى البنات ينالوا الاعجاب ديالكم. شوف كيفاش كيجيو هشاشين من الداخل ولكن مقرمشين من برا والله البنات. المهم البنات ما تنساوش الدعم ديالي بلايك وابوني وبارطاجي. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال النهار وشكرا على المتابعه.